كامل؟ ما سمعت والو؟ استنى، اهبط، ما تنساش ها كيما وصاكم. يلا. ركز روحك، يلا وسرع شوية، الوقت راهو يمشي. الفريق اللي يجيب أقصر وقت هو اللي راح يكون الفائز في هذا التحدي. اللاعب الثاني ينطلق، يلا اسرع شوية، يلا شجعوه شجعوه باش يزرب، شجعوه شجعوه. أو ثقيل أو ثقيل، عيطوا عليه شوية. شجعوه شجعوه. يظهر لي أو خايف شوية. معليش بعقلك، في التأني السلامة. اللاعب الثالث ينطلق بعد لمسة من زميله. شفت كي تزرب بزاف؟ لازم السرعة ولكن ما نتسرعوش. سرعة وهدوء، يلا شجعوه شجعوه شجعوه، يلا شجعوه. ما سمعناكمش. يا خليل. يلا لمسة، قدري تروحي مع اليد الأخرى لتحت، يلا قعدي قعدي، طلعي رجلك طلعي رجلك طلعي رجلك، برافو. الفريق الأصفر هم شاطرين. لا لا، وحدة بعد الأخرى، ماشي اثنين على مرة، وحدة بعد الأخرى، ما نحوش زوج. بالاكي طيحي بالاكي. اللاعبة هذه لازم تجبد المركبة حتى لعندها، تطلع فيها وتروح باش تنهي المسار. يلا انتي الاخرى، اسرعي شوية. يلا سرعي شوية، سرعي، طلعي طلعي في المركبة، يلا. واش راكي تسناي؟ راكي ضيعتي وقت كبير. شديها بيدك شديها بيدك، ما تخافيش، يلا. يلا ما بقالكش بزاف، ما بقالكش بزاف، شدي شدي، هبطي من تحت هبطي من تحت، شدي في الأحمر، ثم ثم في الأحمر هذا، جوزي من تحت، نحي الخيط تاعك بالواحد، نسقيه هنايا في الحب. ديري في الحبل اللي قدامك، معليش في الحبل اللي قدامك باش تبقاي في امان هكذا. دوكا تقدمي وبدلي حبل، يلا دوري لهنا، اهبطي، سقمي روحك وبدلي حبل الاول، ديري الفوق الفوق، يلا شاطرة، اسرعي برك شوية، الوقت راهو يمشي. تبان لي مركزة روحها مليح. شجعوها شجعوها، يلا يا أطفال. يلا يلا بسرعة بسرعة، كي تلحقي لتحت راح نصفر النهاية. يلا 1 2.